السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله مع درس جديد مع مرجع لو شومان دي لتر المستوى الرابع. كان سبق لي قدمت مجموعة من الدروس ولكن ديال الوحدات الأخيرة. اليوم إن شاء الله غنبدا معكم من الوحدة الأولى من لينيتي 1. الوغ عندنا غنبداو أول درس غادي يتقدم في الأسبوع هو لاكتيفيتي أورال. الوغ هاد لاكتيفيتي أورال فهي كتخص لينا لا سيمين 1 و 2. الوغ العنوان ديالها بريزونتي سا ريجيون سون باي. الوغ هنا هاد الحصص هادو اذا يعني في لاباج الصفحه 12 والصفحه 13 يتقدموا لينا عفوا جوج ديال لي سيمين. اذا على حساب كل استاذ اذا انا غنخدم معكم الحصص كاملين في هذا الفيديو بحول الله. إذا نمشيو أول شيء الأستاذ il va demander aux élèves d'observer l'image. أول شيء الأستاذ غادي يطلب من التلاميذ باش أنهم يلاحظوا الصورة باش نجاوبوا على هاد لي كيسيون. j'observe انطلاقا فقط من l'observation من الملاحظة. alors quels sont les personnages représentés dans l'image. alors هنا كنقول على تنشوف داكشي اللي كنشوف كنقولو عندنا اون في اي ان غارسون. نقدر نقولو مثلا دي غارسون اي دي في. alors où se trouve-t-il où se trouve-t-il. alors d'après l'observation on voit que le garçon et la fille se trouvent sur une scène. Voilà, une scène de théâtre. ممكن نقولوا dans un festival. dans un festival كيقدمونا واحد العرض كاين مثلا في المسرح ولا في واحد المهرجان ولا. alors question 3 quelle région représente-t-il. à quoi le reconnais-tu. alors شنو هما المناطق اللي كيمثلوهم وكيفاش عرفتيهم. بيان سور هنا من خلال لوبسيرفاسيون ديالنا من خلال الملاحظه on voit que le garçon présente la ville de Fès ou bien de Meknès لان في فاس ومكناس كنشوفوهم كيعملوا هاد اللباس. pour la fille alors c'est la région de نقدر نقولوا صحراء ماروكان ou bien العيون الداخله. alors دوك المناطق اللي كيلبسوا هاد اللباس. alors de quoi parle-t-il à ton avis. alors في رايك علاش غادي يتكلموا. alors هنا ممكن نقولوا باغ اكزومبل بويسك هاد الفتاه عندها هاد الصوره هنا كتفكر فيها هاد لو غارسون عنده هنايا هاد الصوره. alors on peut dire qu'ils vont parler de leur ville. يتكلموا على المدن ديالهم ولا على المناطق ديالهم de leur région ou bien du festival ديال هاد المهرجان. alors هنا بالنسبه لهاد لي كيسيون طبعا انا غنخلي لكم لي ريبونس ديالهم على الشاشه يعني في الفيديو غادي تشوفوهم قدام لي كيسيون. alors من بعد دابا غادي نبريزونطي لكم نقرا لكم لو ديالوغ. alors لو ديالوغ راه كيكون في الكتاب ديال الاستاذ وهنا يمكن اما يكتبوا في السبوره اما يعمل له فوتوكوبي ويعطيه لكم اما. alors لو ديالوغ يعني كيكون في الكتاب ديال الاستاذ هو خاص بكل اكتيفيتي اورال. alors écoutez bien. les élèves de 4e année ont monté une pièce de théâtre pour présenter les 12 régions du Maroc. Dans cette scène, les personnages Fatimatou et Mohamed présentent les régions de Fès Meknès et de Guelmim Ouednoun. Fatimatou, bonjour, tu n'es pas de la région, n'est-ce pas? alors Mohamed, oui, je viens de la région de Fès Meknès. Fatimatou, peux-tu me donner des informations sur ta région. alors Mohamed, ma région
est riche en monuments historiques, comme la Karaouine à Fès et Bab Mansour à Meknès. Elle est aussi connue pour son artisanat, sa musique en andalouse et son melhoun. Et toi, tu es de Tantan? Fatimatou? Oui, notre région s'appelle Guilmim Ouednoun, dans le sud du Maroc. Son artisanat et ses sites naturels sont célèbres. Le festival de Tantan regroupe des tribus du Sahara marocain autour de courses de chameaux, de fantasia et de chants traditionnels et de poésie hassani. Alors هنا من بعد ما سمعنا le dialogue الأستاذ غادي يسمعوا لكم 2 fois ou 3 fois. Alors il va vous poser quelques questions. دابا عرفنا بالضبط شكون اللي كيتكلم، عرفنا الشخصيات ديال الناس، عرفنا الموضوع بالضبط ديال النص. طبعا نتوما يمكن لكم توقفوا الفيديو وتعاودوا تسمعوا لو ديالوغ بشويه عليكم. Alors هنا les questions je comprends. Quels sont les personnages du dialogue? Alors شكون الشخصيات اللي عندنا في النص؟ Voilà. Les personnages du dialogue sont alors Fatimatou et Mohamed. Où se trouve-t-il? فين كيتواجدوا؟ Où se trouve-t-il? Alors d'après l'image ou d'après le dialogue من خلال l'image ou le dialogue اللي سمعنا دابا. Alors ces enfants, ce garçon et cette fille se trouvent à l'école avec 6 ans. Ou bien ils présentent une pièce de théâtre. Quels sont les monuments historiques les plus connus de la région de Fès-Meknès? Alors, d'après le dialogue, on a le Karaouyin, Bab el-Mansour. Alors, هادو في هاد la région شنو المآثر التاريخية المعروفين؟ Alors, عندنا قراويين، باب المنصور. Alors, qui a fondé la ville de Fès? شكون اللي أسس مدينة فاس؟ Alors, c'est les Idrissides. Les Idrissides. هما الأداة ريسا. Alors, par quel genre musicaux la région est-elle connue? هاد la région de Fès Meknès باش معروف الأنواع د الموسيقى. Alors, كنلقاو لا ميوزيك أندلس et le ملحون. الأندلسية الموسيقى الأندلسية والملحون. Alors, par quel genre dans quelle région du Maroc se trouve la ville de Tantan? Alors هاد la ville ديال طنطان فين كتوجد؟ alors كتوجد في منطقة قلميم وادنون. قلميم وادنون. Alors quelles sont les activités organisées pendant le festival de la ville? ملي كيتعمل لينا داك لو فيستيفال في مدينة طنطان شنو هما الأنشطة اللي كتنظم؟ Alors on trouve les courses de chameaux, سباقات ديال الجمال، الفانتازيا الفروسية، chants traditionnels أغاني تقليدية وشعبية، et poésie حساني والشعر حساني. Alors هادي بالنسبة لا comprehension. Alors من هنا غنعرفوا بأن يعني عرفنا لو ديالوغ علاش كيتكلم لينا من خلال هاد لي كيستيون. Alors من خلال هاد لو ديالوغ كنكتسبوا مجموعة ديال لي زيكسبرسيون. هاد لي زيكسبرسيون اللي كيساعدونا بور بريزونتي باش اننا نبريزونطيو لا ريجيون ديالنا المنطقه ديالنا او لو بيي ديالنا الدوله ديالنا البلد ديالنا المدينه ديالنا او المنطقه اللي حنا كنعيشوا فيها. الوغ في هاد الاخر ديال هاد الحصه شنو خصنا نعرفوا؟ خصنا نكونوا عرفنا مجموعه من لي زيكسبرسيون اللي ممكن نستعملو au niveau du lexique ou au niveau des expressions. Alors, pour présenter la région, mon pays, ou bien ma région, j'utilise. Pour le lexique, région, منطقة, festival, alors مهرجان, monument historique, اللي هي المآثر التاريخية, poésie, هو شعر, artisanat. Alors, ce qui est artisanat, القديم, ancien, يعني الصناعة التقليدية, فانتازيا اللي هي الفروسية, site naturel.
المواقع الطبيعية. ميوزيك أندلس، الموسيقى الأندلسية. شون تراديسيونيل، الأغاني التقليدية والشعبية. كورس دو شامو، ونقدروا نلقاو هنا مجموعة يعني من الكلمات اللي كدلنا بوغ بريزونطي، اللي ممكن بريزونطي بها لا ريجيون ديالنا، المنطقة ديالنا، بيان سور على حسب كل ريجيون، كل منطقة. بوغ لي زيكسبرسيون، alors je viens de، نقدروا نقولوا مثلا je viens de، je suis de، مثلا je viens de مراكش، أنا من مراكش، je suis de مراكش. ma région est connue pour، المنطقة ديالي معروفة ب. alors est réputée par، elle se situe، alors شي حاجة لقاوها مشهورة مثلا في المنطقة وفين كتوقع، كتموقع. elle se trouve مثلا فين، واش في الجنوب، في الشمال، etc. الوغ هذه بالنسبه مثلا الحصه ديال الفهم، وبالنسبه لهاد لي زيكسبرسيون اللي ممكن ناخذ. غنجيو الان هنايا بوغ اكسبريمي. هنا كنساعدو يعني الاستاذ il va vous poser plusieurs questions pour vous aider à présenter vos régions et bien sûr à l'aide des indications suivantes. Alors هنا par exemple هاد l'image. Il est بغينا si on veut présenter alors cette région. Alors ici on va parler de la région Rabat, Salé, ou bien la ville Rabat, Salé, Kénitra, etc. Pour les monuments اللي ممكن نلقاو هنايا في هاد لا ريجيون هادي. عندنا لي مونيمون هيستوريك، مآثر تاريخية اللي هي لا تور حسان، لا كسبة دي زودية. نقدروا نلقاو كاين باغ اكزومبل شاله، هادو غنلقاو مجموعه من لي مونيمون اللي عندنا، اذا يمكننا نتكلموا عليهم. نقدروا نلقاو لي سيت اركيولوجيك بحال شاله. الوغ هنايا باغ اكزومبل اون اوتر ايماج عندنا لا فيل دو مراكش. الوغ هنايا مثلا نقدروا نتكلموا على الصويره، مراكش، مثلا سافي. الوغ هاد لي فيل لي مونيمون اللي كيتميزوا بهم، بحال مثلا في مراكش نلقاو لا كتبيه، لا مناره. الوغ في لي سيت اركيولوجيك نقدروا نلقاو باغ اكزومبل بحال لو سيت اغميت. في الارتيزانا الوغ دينوندري، بوتري، النقش، مثلا لي تيساج، مثلا داك النسيج اللي هو داكشي اللي تقليدي، ايتترا. اذا هنايا كنشوفوا على حسب كل منطقه، كنتكلم على المنطقه اللي انا كنعرف اللي كنتمي ليها، وكنتكلم على المآثر ديالها، لي مونيمون هيستوريك ديالها، على لي سيت اركيولوجيك ديالها، على الارتيزان اللي كتنتشر فيها، على الموقع ديالها. cette région bien cette ville se trouve au nord, au sud, à l'est, à l'ouest. alors les chants traditionnels مثلا بحال هنا غابة، شنو هما الاغاني اللي النوع ديال الموسيقى اللي تكون في غابة. في مراكش شنو هي النوع الموسيقى اللي كاينه، اي انسي دو سويت. الوغ هنا جو رينفيستي، هنا يعني كندير الاستثمار. جو بريزونط ما ريجيون اي مون بي. هنا غادي نحاول انني نبريزونطي الوغ لو ماروك كامل، مثلا لا ريجيون كامله. غنتكلم مثلا على واحد لا ريجيون بوحديتها، عندنا 12 ريجيون. نقدر نتكلم مثلا على كل ريجيون والثقافه ديالها. نقدر نتكلم مثلا على مثلا في المغرب مثلا باش كيتميز مثلا بلا فارياسيون، مثلا تنوع مثلا كولتوريل، تنوع ثقافي. نقدر مثلا نتكلم على شنو هو اللي مثلا لا ميوزيك اللي عندنا في لو ماروك. بيان سور دائما كنلقاو واحد لا فارياسيون كاينه في لو ماروك كامل. اذا هذا هو بالنسبه لهذا الدرس، بالنسبه لاكتيفيتي اورال اللي كتخص لينا لا سيمين 1 و 2. اذا كنتمنى ان الشرح ديالي يكون فاتكم. طبعا ما تنسوش بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، والى اللقاء مع فيديو اخر بحول الله.